السلام عليكم. دونك ان شاء الله غادي نكتشفوا جميع واحد فرصة عمل مع شركة ديال فوريفر ليفين برودكت، شركة أمريكية تأسست سنة 1978. حاليا متواجدة في 175 دولة في العالم كامل. لحقات لالجيري اون جونفي 2012. هاد الشركة عندها دي منتوجات ديال الصحة والجمال على باز ديال الالوي فيرا و لي برودوي د لا روج. كيف كتشوفوا معايا هنايا كاين واحد مجموعة ديال لي برودوي لي صايباتهم بالمواد الطبيعية. Donc, كاين les soins personnels, les boissons de l'aloe vera, soins du corps, produits de la rue, soins de visage, compléments alimentaires, cosmétiques et divers. وكيف كتشوفوا معايا هنايا Forever دات une garantie ديال 1 mois. Donc satisfait ou remboursé. هنا ان شاء الله غادي نشوفوا الطريقة ديال التسويق ديال الشركة ديال Forever Living Product. مي بطبيعة الحال غادي نقارنوها مع لا فونت تراديسيونيل. دونك في لا فونت تراديسيونيل اي برودوي ملي كنشريوه ما كنشريوش ديريكتومون من عند لوزين. بطبيعة الحال كاين واحد مجموعة ديال الوسطاء. Donc, كاين centrale d'achat, grossiste, revendeur, publicité, transport, etc. عاد كيلحق البرودوي عند الكونسوماتور. فوريفر شنو دارت؟ كيف كتشوفوا معايا هنايا نورمالمون لو كونسوماتور هو اللي كيتحمل المصاريف ديال لي زانترميديير اللي كيتدخلوا. فوريفر دارت واحد الطريقه اللي هي بسيطه وفعاله. هو كاين ما بين لو برودكتور اللي هو الشركه ديال فوريفر ليفين برودكت اي لو كونسوماتور كاين ان سول ديستريبيوتور. وهذا لو ديستريبيوتور هو اللي كيربح المصاريف اللي كيديوها لي زانترميديير. حاجه اللي مليحه هو ان هذا لو ديستريبيوتور كيعرف لو كونسوماتور، بمعنى ان المنتوجات ديالنا كنبيعوهم فقط مع الناس اللي كنعرفوهم. هنا غنكتشفوا جميع لو بلان دو ريمونيراسيون ديال فوريفر. دونك لو بلان دو ريمونيراسيون ديال فوريفر كتعتمد على لو بوين دو كاس. شنو هو هذا لو بوين دو كاس؟ Donc, هنا كيف كتشوفوا معايا le point de caisse est une valeur appliquée à chaque produit qui permet de valoriser les volumes d'achat. Cela permet d'utiliser le même plan dans tous les pays. Par exemple, le produit شحال القيمة ديالو ديال لي بوين دو كاس؟ 0.101 بوين دو كاس. دونك كيف غتشوفوا معايا إلا افترضوا مثلا خديت منه 10 كتجينا 1.15,010. 1.15 شحال كتقام؟ تقريبا 2,700,000. 27,000 دينار هي عبارة في الأول عبارة عن أشا ديال لي برودوي. كنختار البرودوي اللي بغيت. هنا غتشوفوا معايا واحد لو بون دو كوموند. هنا كي كتشوفوا معايا شاك برودوي كيف كتشوفوا معايا لا بوب دالويس، الوي بيري نيكتار، كريم لافونت اكسيتيرا. شاك برودوي عنده اون ريفيرونس وشاك برودوي عنده اون فالور بوين دو كاس. دونك هاد لو برودوي اللي عنده ريفيرونس 15 عنده 0.101 بوين كاس. وهنا القيمة ديالو اون دينار. هاد 63 ايميسيون فيزاج ها القيمة ديال بوين دو كاس 0.060. باغ اكزومبل اختاريت هاد لو برودوي فيها 0.060 بلس هاد لو برودوي اللي تحت منه 0.060 دونك هي 0.120. كنبقى نجمع هاد لي 0 حتى كنجمع 1 بوين دو كاس اللي هي القيمة ديالها 27,000 دينار. بطبيعة الحال إلا بغيت نخرط مع الشركة كاينة واحد الوثيقة واحد السمارة كنعمروها. تيعمروها جوج الأشخاص، الشخص اللي بغى يلتحق مع الشركة والشخص اللي عرض عليه هاد الفكرة اللي هو لو باران غالبا تيكون صديق ديالو. دونك تعمروها جوج الاشخاص كيجيب معاها فوتوكوبي ديال بياس ديدونتيتي بلس سيرتيفيكات دو ريزيدونس بلس سي سي بي او بيان كونط بونكار. علاش كونط بونكار؟ حيت باسكو دوك الارباح اللي غادي يحققها غادي توصل عن طريق فيرمون بونكار لي كوميسيون والمداخل اللي كيحققها. دونك كيف كنشوفوا هنايا دونك باش نبدا مع فوريفر كنشري في الاول واحد لا فرانشيز ديال 2 بوين دو كاس. دونك 2 بوين دو كاس تقريبا هي عباره عن واحد اشطه ديال لي برودوي ديال القيمه ديالها 54,000 دينار. هذا هو الاستثمار اللي حنا غنديرو مع الشركه ديال فوريفر. ولا ممكن ندير مثلا نبدا 1 بوين دو كاس يعني 2,700,000 في الشهر الاول وفي الشهر الثاني نشري 2,700,000 وحده اخرى. دونك كتبقى على حسب كل شخص والامكانيات اللي متوفره ليه. ولكن باش ندير المشروع بهذا الثمن ديال 5,400,000 راه ما كاين حتى شي مشروع في العالم اللي يمكن نديرو بهذا المبلغ. دونك هنايا غنكتشفوا شنو يمكن نربحو من بعد. هنا بعدا اول حاجه غنشوفوا المراتب اللي كنحققوها. اول حاجه الا شريت في الاول 1 بوين دو كاس
غنحصل على المرتبة ديال ديستريبيتور. شريت 2 بوان كاس، يعني في المرة الأولى غادي نولي انيماتور ادجوان. نتا درتي 2 بوان كاس وليتي انيماتور ادجوان، دخلتي معاك 3 بيرسون، وهاد 3 بيرسون حتى هما كل واحد فيهم شرا من عند الشركة 5,400,000، يعني شرا 2 بوان كاس. دونك الأول عنده 2 بوان كاس، هذا تا هو عنده 2 بوان كاس، تا هذا عنده 2 بوان كاس. دونك انت شحال لي بوان يوليو عندك؟ يوليو عندك 8. جوج ديال هاد 3 الناس اللي هي 6 وجوج ديالك هي 8. شنو غندير من بعد؟ غنخدم مع هاد الناس، يعني تا هما خصني نخدم معاهم ونوريهم كيفاش تا هما يديروا بحالي. تا هما غادي يجيبوا معاهم ناس وحداخرين. دونك نفترضوا كل واحد فيهم جاب 3 ديال الناس، دونك 2 زائد 2 هي 4 زائد 2 ديال هاد السيدة هي 6 وزوج ديالو هي 8. دونك المجموعة الأولى عندها 8 ديال لي بوان، المجموعة الثانية 8 ديال لي بوان، المجموعة الثالثة هي 8 ديال لي بوان، هي شحال؟ هي 24 نقطة، زائد 2 بوان كاس ديالك هي 26 بوان كاس. هنا الشركة كتقول لك إلا جمعتي 25 بوان كاس جروب كتلحق انيماتور. هنايا الانيماتور كيولي كيحقق واحد المدخول ما بين 25,000 دينار حتى ل 50,000 دينار في الشهر. هاد المداخل هادو ماشي هما صالير، مي هي عبارة عن دي كوميسيون اللي تيحققها هاد لو ديستريبيتور هو الجروب ديالهم كامل. ليكيب بقات تكبر، دونك بطبيعة الحال هنايا هاد لي ديستريبيتور شنو كيديرو؟ تيكونسوميو لي برودوي وكيبيعو لي برودوي وكيسجلو معاهم ناس. بقات ليكيب كتكبر وجمعتي 75 بوان كاس جروب، كتلحق ماناجر ادجوان. هنا تولي عندك واحد المدخول اقل حاجه ما توصل ليها هي 60,000 دينار حتى ل 150,000 دينار بار موا. بطبيعة الحال المجموعه ما غتبقاش محاصره في هذا العدد، بطبيعة الحال الا وغادا كتكبر وجمعتي 120 بوان كاس جروب كتلحق ماناجر. هنا كي كتشوفوا معايا ماناجر تيولي عنده واحد المدخول اكثر من 200,000 دينار. هادشي هذه المرحله الاولى شفنا لي غراد ديال لي بوين. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش ممكن نحققوا هاد المداخل. دونك هنايا غتشوفوا معايا لو بلان دو ريمونيراسيون ديال فوريفر. اول حاجه غنبداو بها هي ديستريبيتور، انيماتور ادجوان، انيماتور، ماناجر ادجوان اي ماناجر. النجاح ديال هاد الشركه بطبيعه الحال كيعتمد على الجوده ديال المنتوجات ديالها. دونك في الاول كنشري لي برودوي، كنشريهم في الاول كي كتشوفوا معايا هنا بواحد النسبه ديال ناقص 15%. يعني هاد جوج من النسبة ملي شريتها في الاول من عند الشركه راه شريتها ديجا موان شير ب 15%. دونك جو كونسوم كلكو برودوي باش كنقنع روحي بان نشوف الفعاليه والجوده ديال المنتوجات وتنبيع لو ريست في لونطوراج نتاعي. حاجه واحده اخرى هو انني في لانيماتور ادجوان ملي كنلحق انيماتور ادجوان البرودوي كنشريه موان 30%، وهاد موان 30% كتبقى تبعاني في جميع لي غراد اللي جايين. دونك من انيماتور ادجوان حتى المناجر كنولي كنشري لي برودوي موان شير 30%. هذا سي لاشا لا كونسوماسيون اي لا فون دي لي برودوي. هنا غنشوفوا بديتي اون طوك ديستريبيتور شريتي ان بوان دو كاس. بطبيعة الحال كيف تنقولوا كنعتمدوا على جوج ديال الحوايج، لا فونت ديريكت ديال لي برودوي اي لو باريناج. هنا الشركه كتقول لك في شاك باريناج ديريكت، يعني اي واحد سجلتي معاك بطبيعه الحال حتى هو كتربح فيه، او اول نسبه كتربح فيها اللي هي 15%. حنا غنشوفوا كيفاش هاد 15% هي راه دائما تبعنا على في جميع لي غراد اللي جايين، يعني من ديستريبيتور حتى الماناجر فوق تما سجلوا شخص معنا الشركه كتعطيني 15%. هنا غنشوفوا ديستريبيتور سجل مع واحد، دونك الشركه شحال تعطيه؟ تعطيه 15% من 1 بوان دو كاس اللي هي تقريبا كتجي 8000 دينار في 2 بوان دو كاس. في انيماتور ادجوان غتشوفوا معايا واحد 5% تزاد. هاد 5% كنربح فيها من جوج ديال الجوايه، بمعنى كان اول حاجه في لي برودوي كتولي عندي واحد الغوميز بيرسونيل ديال 5%. دونك كنشري ان برودوي
كنشريه ديجا موان 30 والشركة في الآخر ديال الشهر ترجع لي 5%. دونك سكيفي البرودوي كنشريه موان شير 35%. حاجة وحدة أخرى غنشوفو في الباريناج ديريكت. انيماتور ادجوان سجل معاه ان نوفو ديستريبيوتور. كيف قلت لكم هاد 15% اللي هي ديما معايا ها هي كاينه، مي بما انك الشركه تقول لك راك لحقتي انيماتور ادجوان، الشركه تزيدك 5%. دونك شحال كتولي كتربح؟ 20%. دونك الا جينا نحسبو 20% من القيمه ديال 5,400,000 كتجي فيها 10,800 دينار في كل شخص كتسجلو معاكم ب 2 بوان دو كاس. هنا انيماتور، لاحظتوا معايا في انيماتور تزاد واحد البورسونتاج ديال 8%. هاد 8% كنربحو فيها زوج ديال الجوايه. اول حاجه لي برودوي كنشريه بشحال؟ كنشريه موان 38%، غوميز بيرسونيل ديال 8%، وبطبيعه الحال البرودوي كنشري مع الشركه موان 30%. دونك سكيفي البرودوي كيتقام عليا موان شير ب 38. في الباريناج راك لحقتي انيماتور، دخلتي معاك ان نوفو ديستريبيوتور. توجور هاد 15% راه هي ديما كاينه، ها هي محطوطه هنايا، زائد البورسونتاج ديال الكراد نتاعك اللي انت اللي لحقتي انيماتور. دونك كتولي 23%. 23% في شاك دو بوان كاس فيها 12420 دينار. دونك هنايا غتشوفوا معايا واحد البونيس واحد اخر غيتزاد اللي كيتسمى البونيس دو جروب. هنا في المرحله ما كتبقاش تربحي في الباريناج ديريكت نتاعك، مي كتولي كتربح حتى في الباريناج انديريكت. بمعنى انت سجلتي معاك واحد مباشره كتربح فيها واحد 12420 دينار اللي هي ديال 23%. بطبيعة الحال حتى ليكيب ديالك حتى هي كتبقى تسجل معاها ناس. هاد الشخص هذا دخل معاه واحد، هو شنو المرتبة؟ راه انيماتور ادجوان، دونك يربح هو 15 و 5، دونك يربح 20%. انت كتربح معاه 3%. هاد السيد هذا تا هو سجل معاه واحد، تا هو كتربح معاه 3%. اي عملية وقعت في المجموعة نتاعك، يعني كو سا سوا كونسوماسيون فونت باريناج، كتربح فيها نسبة ديال 3%. هاد 3% كيفاش حسبوها؟ لا ديفيرونس ما بين البورسونتاج ديال الانيماتور والبورسونتاج ديال الانيماتور ادجوان. دونك 8 موان 5 اللي هي كتعطي 3%. هاد 3% إلا جيت تحسبها من 2,700,000 فيها تقريبا أكثر من 900 دينار. ونفترضوا هاد المجموعة كاملة ندخلو فيها 10 ديال الناس ب 2 بوان دو كاس. دونك إلا جيت تحسبو فيها راه تلقى فيها تقريبا عندي واحد لا موين ديال 24,000 دينار. دونك إلا جيت تحسب المجموع ديالهم تماك كتحقق واحد الشيفر البونيس ديالك أكثر من 26,000 دينار. هي عبارة عن أول حاجة على التكوين اللي كدير المجموعة ديالك وعلى الإشهار الشفوي اللي كدير. دونك هذا هو المدخول ديالك اللي غتحقق من المبيعات ديالك والمبيعات ديال المجموعة نتاعك. راه نشوفو الكراد ديال المانجر ادجوان. دونك كتشوفو معايا المانجر ادجوان عنده واحد البورسونتاج ديال 13%، هذا اللي كتسمى الغوميز بيرسونيل نتاعو. دونك هنا إلا شريت ان برودوي فوريفر غترجع ليا، غنشريها في الأول موان 30% كيف وريتكم هنايا، بلوس 13% ترجع ليا في لافان دو موا نتاعي. دونك سكيفي البرودوي كنبدا نشريه موان شير ب 43%. هذا لا فونت. راه نشوفو الباريناج. مناظر ادجوان سجل معاه واحد مباشرة. دونك كيف كنقول لكم نعاود نفكركم بان هاد 15% راها دايما معايا. دونك ها هي 15% زائد البورسونتاج ديال الكراد ديالك جديد اللي هي 13%. دونك كتولي 28%. 28% جيت تحسبها من 54,000 دينار كتجيك فيها أكثر من 15,000 دينار في 2 بوان دو كاس. هنا ملي تنقولو ماناجر ادجوان يعني تيوليو كيكونوا معاه واحد ليكيب كبيرة، ضروري ما يكونوا معاه دي زانيماتور ادجوان، باردون دي زانيماتور. دونك كيف كتشوفوا معايا ملي تنقولو انيماتور راه اون ايكيب ماشي اون بيرسون. دونك هنايا غتشوفوا معايا شحال كتربح مع لي زانيماتور اللي معاك. 5% اي اوبيراسيون وقعات في الجروب ديال الانيماتور. انت نقولوا اوبيراسيون كنقصدوا بها كونسوماسيون فونت باريناج. هاد 5% غتقول لي كيفاش حسبتها الشركه. لا ديفيرونس ما بين البورسونتاج ديال المانجر ادجوان والبورسونتاج ديال الانيماتور 13 موان 8 اللي هي 5%، كتجي فيها 2700 دينار في كل 1 بوان دو كاس. الا دخل شي واحد 2 بوان كاس يعني
سي لو دوبل، يعني تقريبا 5400 دينار في 2 بوان دو كاس. وبطبيعة الحال غادي يكونوا معاه لي زانيماتور ادجوان. ملي تنقولوا انيماتور ادجوان يعني هاد الناس اللي عاد ديماراو وداروا 2 بوان كاس نتاعهم. اي عمل يديرها الانيماتور ادجوان هو وليكيب ديالو الصغيره اللي معاه كتربح معاه 8%. هاد 8% كيفاش تحسبات؟ 13 موان 5 اللي هي 8%. دونك 8% فيها 4320 دينار في شاك 1 بوان دو كاس. بطبيعة الحال البارناج ديريكت ديالك راه كتربحو فيها 28% ديال 15 بلس 13. هنايا غتشوفو معايا، نفترضو دخلت معايا واحد، دونك هي 15120 دينار، حيت قلت لكم قبيله ماناجر ادجوان كيحقق واحد المدخول اقل حاجه ما بين 50000 حتى ل 150000، ما بين 60000 حتى ل 150000 دينار. دونك حنا نديرو واحد سيميلاسيون باريناج ديريكت. دونك باريناج ديريكت ربحتي فيها 15120 دينار. هنا غتشوفوا معايا في هاد الجروب ديال لي زانيماتور، نفترضوا هنايا تقريبا دخلوا 10 ديال الناس، وهنايا 10 ديال الناس. دونك هي 27000 دينار في 27000 دينار هي 54000 دينار. وبطبيعة الحال نفترضوا هاد لي دو جروب ديال لي زانيماتور ادجوان، هاد الجروب هذا وهاد الجروب هذا دخلوا فيها واحد 5 ديال الناس ب 2 بوان كاس لواحد. دونك جات 21600 دينار. دونك المجموع ديالها هي 90000 دينار. دونك بهاد الطريقه كيفاش ممكن هاد الماناجر ادجوان ممكن يحقق هاد المدخول اللي كنت وريتكم قبل. دونك كتشوفوا معايا هنايا الماناجر كيربح 5% مع لي زانيماتور و 8% مع الانيماتور ادجوان. راه دابا نشوفوا ماناجر، باش تلحق ماناجر سي 120 بوان كاس. دونك كتشوفوا معايا لو بورسونتاج ديال الماناجر هي 18%. جاتني اون كوموند شريتها موان 30% من هاد الشركه، في لا فان دو موا فوريفر ترجع لي 18%. دونك سكيفي البرودوي كيتقام عليا موان شار بشحال؟ 18 بلس 30 هي 48%. بطبيعة الحال في الباريناج ديريكت كنربح دايما 15% بلس 18 هي 33%، كتزيد فيها 17820 دينار في 2 بوان دو كاس. هنا غنشوفو ليكيب ديال المناظر كيفاش تكون. دونك ضروري ما يكونوا معاه دي مناظر ادجوان. دونك مناظر ادجوان انيماتور اي انيماتور ادجوان. دونك شحال كتربح مع مناظر ادجوان؟ 5%. كيفاش حسبت 5%؟ 18 موان 13 عطاتنا 5% اللي هي جوج سميتو 2700 دينار. شكون هو هذا؟ راه انيماتور. دونك 18 موان 8 10%، 5400 دينار. 18 moins 5 c'est 13%، donc 7020 دينار في 1 بوان دو كاس. وبطبيعة الحال باريناج ديريكت راه كتربحو فيها 15 بلس 18%. دونك بهاد الطريقة هذا الماناجر راه كاين اللي يحقق كتر من 200,000 دينار في 1 موا. هادو جوست لي كوميسيون ديال الناس اللي كيدخلو معاه على كتربح معاهم مع المبيعات ديالهم، مع الاحتضانات ديالهم، مع استهلاك الشخصيات ديالهم. هنايا غتشوفوا معايا بان هاد حاجه باش مليحه هاد لي بلون دو ريمونيراسيون، هو انني الا لحقت واحد المرتبه ما كنعاودش نرجع للور، يعني كنبقى فيها افي حياتي كامله. باغ اكزومبل وصلت انيماتور، سيبوزو مثلا كان عندي اوبيشمون، كنت مشغول ولا كان عندي شي امبيشمون، دونك كنبقى في انيماتور في الستاد ديالي فين حبست، كنبقى فيها افي، سوا غنزيد لقدام سوا غنبقى بلاصتي. وحاجه واحده اخرى هو ان فوريفر كتقول لي في شاك كاليفيكاسيون خصني نديرها في 2 موا. كيف غتشوفوا معايا هنايا، الا باش نولي باش نتحول من ديستريبيتور لانيماتور ادجوان خصني 2 بوان كاس نديرها في شهرين، ومن انيماتور ادجوان انيماتور خصني 25 في شهرين، ومن هنا من انيماتور لماناجر ادجوان 75 في شهرين، و120 نقطه نديرها في شهرين. غتقول لي ولي ما جبتهاش في شهرين؟ حنا غادي نمشيو باضعاف الايمان. كيفاش غنجمع 25 نقطه في شهرين باش نلحق انيماتور؟ كيفاش غنجمع 75 نقطه في شهرين؟ وكيفاش نجمع 120 بوان كاس في شهرين؟ هنا غنسولكم سؤال، واش ممكن تسجلوا معكم شخص واحد في الشهر؟ هذا اضعاف الايمان. حنا غنمشيو تسجلوا معنا برك واحد في الشهر، وهذاك الشخص اللي دخلتو معايا حتى هو يدير نفس العمليه، يسجل معاه واحد في الشهر.
هنايا بديتي انت الاول، درتي 2 بوان كاس نتاوعك، دخلتي معك واحد تا هو دار 2 بوان كاس، دونك شحال وليتو في المجموع؟ دونك 2 بيرسون ça veut dire 4 بوان كاس. غتشوفوا معايا 4 بوان كاس. الشهر الثاني انا زدت معايا واحد وهذا تا هو زاد معاه واحد، دونك شحال من واحد دخل في الشهر الثاني؟ 2 بيرسون، دونك 2 بوان كاس بلس 2 بوان كاس هي 8 بوان كاس جروب. دونك اذا لو توتال شحال؟ 4 بلس 4 هي 8، مازال ما لحقتش 25. شنو غادي يوقع؟ هذيك 4 بوان كاس كنتخلص فيها مي ما كتبقاش محسوبه ليا في لا كاليفيكاسيون، كتبقى ليا برك 4 بوان كاس جروب. شنو غندير؟ غنكمل الخدمه نتاعي، انا غنزيد ندخل معايا واحد، هذا غيدخل معاه واحد، هذا تا هو غيدخل معاه واحد، وهذا تا هو غيدخل معاه واحد. دونك شحال من واحد زاد؟ 1 2 3 4 بيرسون. الا جينا نضربوها في 2 بوان كاس دونك كتولي 8 بوان كاس جروب. راه نشوفو لو توتال ديال لي 2 موا، دونك 4 plus 8 ça fait 12 points caisse groupe. مازال ما لحقتش انيماتور. دونك شنو غيصرا؟ اول حاجه هاد لي 4 بوان كاس ما كتبقاش محسوبه لي في الكاليفيكاسيون مي كناخد فيها دراهم، كتبقى ليا برك 8 بوان كاس جروب. وحنايا ولينا 8 بيرسون، راه نشوفو كل واحد فيهم يزيد واحد، دونك تزادو 8 بيرسون فوا 2 بوان كاس، دونك 16 بوان كاس جروب اللي درت في 4 موا. دونك 16 بلس 8 هي 24. بقات ليا برك 1 بوان كاس باش نلحق انيماتور. ممكن ناخد اون كوموند وديك الساعه نلحق انيماتور ديالي. سيبوزون انا غادي نمشي بالمهل عليا بالعقل، دونك هاد 8 بوان كاس ما تبقاش محسوبه ليا في الكاليفيكاسيون، غتبقى برك 16 بوان كاس. مي هنا شحال ولينا 16 بيرسون، كل واحد فيهم سجل معاه واحد، دونك غادي يوليو 16 بيرسون حنا اخرين جداد. غنديرو هاد 16 فوا 2 بوان كاس، دونك شحال تولي 32. دونك 5e موا درت 32 بوان كاس، هنايا لحقت انيماتور. وهنا ولينا 32 ديستريبيوتور. هاد لي 32 ديستريبيوتور كل واحد فيهم سجل معاه واحد، دونك غادي تزادو 32 بيرسون. داك اللي جمعنا لا الصوم ديالهم شحال غتولي؟ 64 ديستريبيوتور. بطبيعة الحال انا حققت 75 بوان كاس جروب. وباش نلحق ماناجر ادجوان شحال خاصني؟ 75. غتقول لي هنا عندي 64 مي 64 بلس 32 هي 96 بوان كاس جروب. جي ديباسي لي 75 بوان كاس ديال باش نلحق ماناجر ادجوان. نفس العملية 64 بلس 64 128 ديستريبيوتور. بطبيعة الحال هنا في 7e موا جمعت 128 بوان كاس جروب، دونك راني لحقت ماناجر. دونك كيف باش تعرفوا واحد القضية، نسجل معايا واحد وهداك الشخص هو يدير نفس العملية في كل شهر. اون فوا ليكيب كتكبر لي بوان كاس تيكثروا معاها. دونك بهاد الطريقة راه غادي تلحقوا ماناجر في اوبو ديال 7 موا، وان شاء الله غتحققوا معاه فيها واحد المدخول اللي كيبدا ابارتير من 2000 اورو بار موا. هنا غنكتشفوا ان شاء الله واحد البونيس واحد اخر اللي هو البونيس ديال ليدرشيب. شنو هو البونيس ديال ليدرشيب؟ لحقتي ماناجر، اش كيبقى الدور ديالك؟ الدور ديالك هو انك تساعد دوك الناس اللي بداو معاك في الاول، اللي تسجلوا معاك من البدايه، باش حتى هما يلحقوا ماناجر. دونك هنايا عاونتي الصديق ديالك الاول لحق ماناجر. حاجه اللي مليحه هو تيكون ليه هاد الماناجر هو اللي تيولي ريسبونسابل على ليكيب ديالو. ريسبونسابل من ناحيه ماذا؟ من ناحيه التكوين، من ناحيه لا موتيفاسيون، من ناحيه لورينتاسيون. وهنا الشركه كتربح مع هاد الماناجر الاولاني 6%. ماناجر دو لا بروميير جينيراسيون 6%. اي عمليه ديال هاد السيد هذا هو ليكيب ديالو كامله. هاد الماناجر حتى هو غادي يدير نفس العمليه، غادي يعاون الصديق ديالو باش حتى هو يلحق ماناجر. هاد الماناجر بالنسبه ليك نتايا في دوزيام جينيراسيون غتربح معاه 3%.
وهذا المناجر تا هو غادي يعاون صديقي باش هو يلحق مناجر. دونك بالنسبه لك نتايا في التروازيام جينيراسيون غتربح معاه 2%. دونك 6% في البروميير جينيراسيون، 3% دوزيام et 2% troisième génération. هنا غتشوفوا معايا d'autres grades ماشي بلي points de caisse mais le nombre de managers en direct. لحقتي ماناجر، عاونتي ماناجر معاك تحت منك. دونك شحال من ماناجر ولا عندك ان ماناجر. دونك vous êtes qualifié ماناجر ليدر. عاونتي ولاو معاك دو بيرسون ماناجر اون ديريكت. دونك هنا في المرحله كتولي ماناجر سينيور. عاونتي تخوازيام كاتريام ولا معاك 5 ماناجر ديريكت. دونك اسور ماناجر. دونك كتربح مع كل واحد فيهم 6%، 3%، 2%، مي فوا 5. هنا فوريفر كتقول لك الا معاك عندك 9 ماناجر ديريكت كتولي سفير ماناجر. au lieu de 6 كتولي 7، au lieu de 3 كتولي 4، au lieu de 2 كتولي 3%. مي فوا 9 lignes. 17 managers directs كتولي سفير ديامون. donc 8، 5، 4%. Manager diamant c'est 25.15 groupe. donc manager double diamant 50.15 groupe. هنا كتشوفوا اعلى pourcentage ديال leadership اللي هو 9% في première génération، 6% في deuxième génération et 5% في troisième génération mais fois 25 ou bien fois 50. ما كاينش غير دوبل ديامون، كاين تريبل ديامون 75 ماناجر ديريكت وكاين سنتوريون 100 ماناجر ديريكت. دونك بالنسبه لي كرات سي ايليميتي. دونك على حسب نتا والمجهود نتاعك. هنا غتشوفوا معايا شهادات ديال الناس اللي لحقوا ماناجر جميع الشرائح الاجتماعيه. دونك كتشوفوا هنايا كاين دي ميدسان، دي انجينيور، دي ستوديون، يعني اي واحد ممكن يمارس هاد المهنه هادو يعني اون باراليل مع لاكتيفيتي برينسيبال نتاعو. دونك كتشوفوا معايا هنايا كاين بزاف ديال الناس ما شاء الله اللي لحقوا ماناجر. دونك وعلاش نتا لا. وهنايا كتشوفوا معايا فوريفر دايره دوطخ تشالنج. D'autres challenges, ce qu'on appelle le plan d'investissement, soit pour acheter une voiture, une belle voiture, ou bien une maison. Donc, غتشوفوا معايا هنايا كاين فيهم 3 niveaux. Niveau 1, Forever كتعطيك 400 euros chaque mois pendant 36 mois. كيفاش ممكن نلحق نيفو 1؟ هادو هما لي كونديسيون كتشوفوا معايا. كاين في الشهر الاول نجيب انا والمجموعه نتاعي 50 بوان كاس جروب. الشهر الثاني 100 بوان كاس جروب. الشهر الثالث 150 بوان كاس جروب. دونك عندك 400 اورو chaque mois pendant 36 mois. نيفو 2 75 بوان كاس جروب في الشهر الاول، 150 بوان كاس جروب في الشهر الثاني و 225 بوان كاس جروب في الشهر الثالث. دونك هنايا كتولي عندك 600 اورو chaque mois pendant 36 mois. Au troisième niveau, 100 points caisse au char l'oul, 200 char et 300 char. Donc niveau 3, on fait 800 euros chaque mois pendant 36 mois. هنا غتشوفوا معايا كاين ناس ما شاء الله اللي تا هما لحقوا هاد لو بلان دانفستيسمون وشراو بها السياره ديال الحلم نتاعهم او بيان استثمروها في شراء منزل. كيف تنقول لكم علاش نتهلا. كاين ان اوتر تشالنج هما لي فواياج. لي فواياج فوريفر كتنظم ان فواياج كل عام في الاماكن اللي حنا ما عمرنا ما نحلموا اننا نمشيو ليهم. بطبيعه الحال ان فواياج تو فري بايي شاك اني. دونك كتشوفوا معايا كانت في واشنطن، كانت في فيان، ان شاء الله في 2013 غتكون في هاواي. يعني تو فري بايي افيون لوتيل et en plus de ça كاين l'argent de poche ديال à partir de 500 دولار يعني pour les qualifiés اللي يجمعوا 1500 بوان كاس à partir من 1er janvier حتى le 31 décembre. بطبيعة الحال
كاين عاوتاني ان اوتر تشانل سكون ابل تشيرمان بونوس او بيان البروفيت شير اللي كانت الاسم ديالو قبل هو البروفيت شير. هنا كاين ناس ما شاء الله من المغرب اللي حققوا يعني كيوليو كيدخلوا في الارباح السنويه اللي كتحققها الشركه. دونك كيف كتشوفوا معايا هنايا، دونك كل واحد على حسب العمل ديالو، على الاجتهاد ديالو كيحقق على النصيب ديالو في الاخر ديال السنه. هذا من غير ابار لا مارج بينيفيسيال اللي كيحققها من طرابيق لا فونت، ابار البونus ديال البيرسونيل، ابار البونus دو جروب، ابار البلان فواتور. دونك هادو كتسمى لا 13 موا اللي كيحققها الارباح ديال السنويه. وهذا العمل باش ممكن ننجحوا فيه اهم حاجه نعطيكم واحد النصيحه، هو كيتعتمد على ثلاث نقاط اساسيه. اولها كيبدا لا كونسوماسيون بيرسونيل لي برودوي. علاش؟ لان اون فوا كنجرب لو برودوي كتولي عندي واحد القناعه شخصيه، كنولي كنحكي على هذا البرودوي وانا تايق في روحي. تاني حاجه هو نحاول نصح هذا البرودوي، نحاول نتكلم عليه ونصح به الاصدقاء الناس اللي كنعرفهم، نوريهم كيفاش هما يكتشفوا لي برودوي اللي كتصلح لهم الصحه والجمال نتاعهم. والنقطه الثالثه هو نسجل معايا ناس باش هما يديروا نفس العمليه اللي انا قمت بها قبل. وباش ننجح في هذه العمليه هذه خصني ضروري ما نخدم مع الباران ديالي او الشخص اللي ورا لي الفكره، لان هذه واحد التجربه اللي هي جديده وما عنديش فيها الاكسبيريونس من عند من كناخذها من عند الشخص ومن عند الكفيل او الباران تاعي. بطبيعه الحال هو غادي يوريني كيفاش انني ننجح مع هذه الشركه. ملي تنقولوا غادي يوريني وغيساعدني، ماشي حيت انه الي تري جونتي، مي الا وراني غنربح وتا هو غادي يربح معاك. دونك سي ان ترافاي ديكيب. دونك ديما تثبتوا وتبعوا النصائح ديال الناس اللي سابقينكم، تبعوا الناس اللي ناجحين. هذوك لأن النجاح ديالهم النجاح حتى هما ديالك. وكنتمنى ان الفكره انها اتضحت وعرفتوا واكتشفتوا معناها واحد فرصه العمل اللي هي رائعه ورائعه جدا. فقط اول حاجه ديروها، ديروا بحث ديالكم، اكتشفوا شنو هي هذه الماده ولا هذه النبته العجيبه اللي الناس دابا العالم كامل تيحكي عليها، اللي هي نبته الصبار ولا الالوفيرا. وحاولوا تكتشفوا جميع هذا المشروع. وش مقر الشركه الحمد لله راه كاينه في الجي، كاين بزاف ديال النماذج في الجزائر اللي ناجحه. وكنتمنى لكم ان شاء الله غادي حظ موفق، وغادي يكون عندنا واحد اللقاء اللي باش ناخذوا معلومات اكثر. وكنتمنى لكم التوفيق لنا جميعا، وشكرا.